على رأي المثل، رجل بره ورجل جوه. اللي تشوفه سعادتك. على العموم احنا عندنا ممتلكات جايبه لنا النهارده اسعار خرافيه. عال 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 عال، بيعوا كله واختار اعلى العروض. حاضر يا فندم، استاذن انا. ما شربتش قهوه لسه ولا اقول لك بلاش احسن، يمكن تعمل لك حموضه في معدتك. طب يا فندم استاذن انا. الف مبروك سعادتك. الله يبارك فيك، مع السلامه. شكرا. شد حيلك. ورجعت الاموال لاصحابها. متشكر متشكر، اتفضلوا. متشكرين يا عم. اعملي ايه يا ثانيه؟ حاضر يا سيدي. قهوة ايه يا عم؟ احنا عايزين نشرب شربات. هو في مناسبة أحسن من كده؟ حاضر. ثانيه. نعم يا سيدي. نعم. اسمعك. ايوه يا سيدي. اعملي شربات. حاضر. بقول ايه؟ نعم. كش ايدك في السكر. حاضر. سعر اللي من دول بقى فوق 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 خالص. حاضر يا سيدي. بقول ايه؟ نعم. نقي اصغر كوبايات عندك. حاضر. اهلا وسهلا. ألف مبروك. ألف مبروك. اتفضلوا. اهلا اهلا. اهلا. يعني يا اخوانا بقالكم مده طويله ما تسالوش، سنين طويله ما شفتكوش. أصل ما كناش عاوزين نزعجك والله يا بيه. الود ودنا يا عم، ما نسيبكش ابدا. طبعا طبعا طبعا، ما انا عارف. احنا كنا منتظرين اليوم ده بفروغ الصبر، وكانت فرحتنا تكمل لو كان البيه الصغير لسه عايش. الله يرحمه بقى. ربنا يبشبش الطوبة اللي تحت راسك يا فريد يا ابن الغطريفي بيه. وازاي صحة سعادتك دلوقتي؟ بومب والحمد لله. ان شاء الله دايما يا عمي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. مش ده منزل ابو الغطريف يا بيه من اعيان المحموديه مركز البحيره؟ عاوز حاجة؟ انا شعبان قريبه من محموديه مركز البحيره بجوار الاسكندريه. يا حنن. يا حنان يا جدع انت شايفني بقول لك لله، بقول لك عايز ابو الغطريفي. سيبه يا محمد، خليه يخش، هو خاس علينا حاجه؟ اتفضل خش. السلام عليكم. ابو الغطريفي بيه فين؟ ابو الغطريفي، ابو الغطريفي بيه. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. ازيك يا ابو الغطريفي؟ اهلا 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 وسهلا. اهلا وسهلا، اهلا بيه. اهلا اهلا وسهلا، اهلا. اهلا وسهلا، اهلا بيه. والله يا ابو الغطريفي بيه انا فرحت لك من كل قلبي لما عرفت لك انهم رجعوا لك فلوسك وممتلكاتك. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. انما اقول لي يا ابو الغطريفي حاجات كتير رجعوها لك. ايه يا بختك يا عم، عين عليك برده، انيالك. بس ايه رايك انهم طلعوا جدعان في الحركه دي؟ برضه تلحق تتهنى بفلوسك قبل ما تموت. فلا الله ولا فالك. بعد الشر عليك يا عمي. اهلا وسهلا. عارف يا ابو الغطريفي بقالي كتير قوي ما جيش اسكندريه من ساعه ما كنت جيت اادي في مكتب التنسيق. قال كنت عايز اخش الجامعه. جامعه ايه يابا؟ 48% دخلوا جامعه. انتوا كنتوا بتشربوا شربات؟ انت مين يا ابني؟ مين ده؟ ده شعبان ابن محمود الغطريفي، قريبنا من بعيد ده. لا زي ابوك يا شعبان. ابويا مين بقى؟ ابويا ما خلع من زمان الله يرحمه. انتوا مش كنتوا بتشربوا شربات؟ ما تجيبوا لي شربات. حاجه انا يا ابو الغطريفي احب قوي جامد حقيقي، مفيش مناسبه تعدي الا لما اقوم بالواجب. حد يموت اروح اعزي، حد يعي اروح ازور، حد يتقتل اروح اشهد. يا اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. طيب يا شعبان احنا متشكرين. يا عفو، ده واجب علينا. فانا بقى يا ابو الغطريفي بيه من يوم ما اشتغلت في الاصلاح الزراعي في المحموديه وانا ايه بقى؟ يا شعبان نعم. قلت لك احنا متشكرين. وانا بقول لك العفو. فانا بقى ايه بقى؟ البيه تعبان وعاوز يستريح. ما هو قاعد مستريح اهو. معلش برضه. يعني امشي؟ تعيش ونجاملك. طب انتوا مش هتغدوني؟ الواحد بيروح اي معزه ولا اي ميتم يا بيتغدى يا بيتعشى. ده سفر يابا، ده انا جاي من المحموديه لغايه هنا. ان شاء الله في المناسبات السعيده. ما هو مناسبه سعيده اهي، ولا دي مناسبه منيله بدين؟ وبعدين معاك يا شعبان،
قلنا لك البيه عايز يستريح. طيب خلاص، احنا برضه يهمنا راحة البيت. ما نلزمش اي حاجة من البلد يا ابو الغطريفي بيه. متشكرين يا اخويا. طب يا سيدي، ربنا يخليك لينا. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. انما الشربات ده على الريحة ولا مظبوط؟ بس حلو. السلام عليكم. اعذروا يا سعادة البيه، ده ولد غلبان. ولا غلبان ولا حاجه، وجع لنا دماغنا. على فكره يا جماعه، انا لازم اتغدى. ميعاد غدايا جه. وماله يا عمي؟ ايوه، وانا على فكره برضو باكل مسلوق، والدكتور منبه عليا كده، والبنت عندي هنا بتطبخ على قدي. ربنا يديك الصحة يا سعادة البيه. وفي هنا مطعم قريب قوي من الفيلا، انما رخيص قوي. عارفين يا عمي. مع عارفين يا عمي. على فكره، ما تنسوش تقول لهم في البلد ان انا جاي قريب علشان يبقوا ينظفوا لي البيت. حاضر يا صاحبي، حاضر. مع السلامه. واحد عيلته لبيسي عشان يخرج العربية. الجزمة يا اسطى، الجزمة يا اسطى، الجزمة يا اسطى، الجزمة. اروح اسكندرية بفردتين جزمة، ارجع بفردة واحدة. شعبان، اتأخرت كده ليه؟ وايه اللي عمل فيك كده؟ انا عارف يا زينب، رحت يا جامل نشروا مني جزمتي. رحت عند قريبك الغني ده؟ رجعت له فلوس بالكوم. انا عارف هيعمل بيها ايه. هو ربنا يبعت له فلوس بالكوم من حيث لا يدري، وانا تتبشر مني الجزمه اليتيمه دنيا. بالحق قبل ما انسى، نعم. ابويا. اشمعنى؟ هو انا داخله معاك قافيه؟ انا بكلمك جد. وانا زعلان عشان الجزمه. مش مهم الجزمه دلوقتي، خلينا في المهم. هو في اهم من الجزمه بتاعتي اللي راحت؟ وبعدين معاك بقى. طيب خلاص ما تزعليش. ابويا مستنيك النهارده. يا نهار اسود، ليه كفل الشر؟ اخص عليك يا شعبان، انا شر عشان تيجي تخطبني ولا رجعت في كلامك؟ ارجع في كلامي؟ ليه كلام برضه؟ هو انا بدك الساعه لما اتجمع انا وانت يا زنوبتي تحت سقف واحد؟ طب ابويا مستنيك النهارده الساعه 7. ايوه، طب بس اروح له ازاي وانا من غير جزمه؟ عريس بلا جزمه. يا اخويا مش مهم الجزمه دلوقتي، روح اشتري لك جزمه جديده. اشتري جزمه بس ازاي واحنا النهارده كام منه في الشهر؟ دي الجزمه دلوقتي ب6 جنيه وربع قال يعني العيال حقانيين قوي. طب خلاص يا اخويا، روح اشتري جزمه نص عمر، ولا انت بتتحجج؟ هتحجج ازاي بس؟ طب هقول لك على حاجه. ممكن اروح له بزنوبه؟ ابقى رايح اخطب زوبه بزنوبه. وبعدين معاك بقى. طب خلاص ما تزعليش، انا هروح استلف جزمه من واحد صاحبي لغايه اخر الشهر. يا سلام عليك يا شعبان. ما تجيبي قبلي. وانت حافي. اهلا وسهلا يا ابني. اهلا بيك يا عمي. يا مرحب. مرحبتين. ما تقول حاجه يا ابني. هقول ايه يا عم؟ لا اله الا الله. انا عندي فكره انك زميل زينب في الشغل. الاصلاح الزراعي. اهلا وسهلا. اهلا بيك يا عم. ما تتكلم يا ابني. هقول ايه يا عم؟ انا اصلا حضرت قبل كده مياتم وافراح وطهور، انما اول مره احضر خطوبه وما اعرفش هما بيقولوا ايه. قول اي حاجه يا ابني. اقول اي حاجه؟ هو انت مش عارف انا جاي ليه؟ الله يجازي شطانك. الله يجازي شيطانك انت كمان يا عمي، عشان شياطيننا احنا الاتنين يجوزوا بعض. حلوه. على كل حال يا ابني، ما دام انت عاوز تتجوز زينب وهي موافقه، خلاص الدنيا وما فيها. الله يكرمك يا عمي، الله يخليك. ايوه يا ابني، بس لازم نتكلم شويه في الاجراءات. اجراءات ايه يا عم؟ هو انا هتعين في الحكومه؟ وانت حكومه ولا ايه؟ لا يا ابني، انا قصدي الاجراءات يعني الشبكه
والمهر والجهاز والحاجات اللي زي دي يعني. انا من ايدك دي لايدك دي يا عم. قول لي انت محوش كام؟ ليه؟ ليه ازاي؟ عشان تتجوز؟ شوف يا عمي، انا ماهيتي 28 جنيه و14 ساعه. تقوم تقول لي محوش كام؟ الله يجازيك يا عمي. مهر ايه وشبكه ايه؟ الحاجات دي كانت على ايام كنتوا، الحاجات دي بنتك خلاص دلوقتي هتتمسك بالحاجات دي، وحياه النعمه دي بنتك هتبور ولا حد هيسال عنها. حد لاقي عرسان يابا الايام دي؟ شوف يا ابني، انا لا عايز شبكه ولا عاوز مهر ولا عاوز حاجه ابدا. انا عاوز الشقه اللي هتعيشوا فيها. عندك شقه؟ شقه؟ ما شوف اما اقول لك، اصل انا كنت ساكن انا وابويا وامي في شقه. جه ابويا مات وامي ماتت بعديه. الراجل صاحب البيت طلع نادي، قال ابوك ما كانش بيدفع الايجار، طردني. بس انا دلوقتي قاعد في اوضه، انما ايه؟ حلوه قوي قوي، ما فيهاش لا ميه ولا نور ولا هوا، بس شرح. وعايز تسكن بنتي في اوضه زي دي؟ لا طبعا يا عمي ما يصحش. امال هتعمل ايه؟ هنقعد عندي، اجوزها واقعد عندكم. عندنا؟ ايوه، انت تقعد في اوضه وانا وزينب نقعد في اوضه. هي شقتك كم مطرح يا عم؟ يلا انت اهو، يلا يلا على بره. يلا يلا. كم اوضه ايه يا ابني؟ ده انا البنتين بولادهم قاعدين على نفسي هنا، ده احنا في مسبحه. ومش دي بنتك برضه؟ هيحصل ايه يعني لما اقعد معاك؟ ولا اتبنيت منها على حظ انا؟ ده احنا يا ابني ساعه الصبحيه بنقف على دورة الميه طابور ولا طابور الجمعيه. طب ما تعمل قطوع في الصاله. هقول لك على حاجه، انت مش عندك بلكونه؟ عندي. قفلها واقعد فيها انت ومراتك، وانا والعروسه نقعد في الاوضه بتاعتك. اسمع يا ابني، اللي عاوز يتجوز بيجي جاهز، عنده شقه. عندك شقه؟ ايه اللي شقه؟ هو انا سمسار ولا عريس يا عمي؟ اسمع يا ابني، تحضر الشقه على عيني وراسي، ما تحضرش الشقه مع السلامه. سكه اللي بره. اتفضل اتفضل. طب يا عمي بقول لك ايه، انا مستنيك يوم ما تقول لي انك جاهز وعجبت الشقه. كده برضه تكسفني يا عمي؟ مع السلامه. طب يا عمي، طب يا عمي، مع السلامه. طب وانا اجيب شقه منين دلوقتي؟ طب وانت كنت بقى بتجري ورايا ليه وتخليني اتعلق بيك لما انت ما انتش عايز تتجوزني؟ انا مش عايز اتجوزك. ايوه ما انتش عايز اهو، ما انتش عايز تجيب شقه اهو. طب انا اجيب شقه منين دلوقتي؟ طب رينا اعمل ايه؟ اضل وادي حكمته. ده قال لي شقه بلدنا دي خلوها 2000 جنيه. يا اخويا بدل ما تفضل سلبي وتقعد تقول لي اعمل ايه يا زينب اعمل ايه يا زينب، تعالى نحط دماغاتنا في دماغات بعض وندبر حالنا. لا دماغي ولا دماغك فيها فلوس، يبقى ايه فايده دماغتنا؟ وبعدين معاك بقى يا شعبان. انا لقيت الحل. احنا لو حوشنا مهيتك على مهيتي نقدر نجيب شقه، بس بعد سن المعاش. حلوه تبقى للورثه. يعني بقى لا انت عايز تجيب شقه ولا عايز تفكر تفكير سليم، وكمان عمال تهزر لي. انت باين عليك من الشباب اياهم اللي يقعدوا يقضوا وقت مع البنات كده وبعدين ما يتجوزوهمش. اني منظر واحد يعمل الحاجات اللي انت بتقول عليها دي. من فضلك ما تكلمنيش، انا اتاكدت بعمايلك دي ان انت ما بتحبنيش. يا زينب انا عايز اقول من فضلك بقى تقطع علاقتك بيا خالص وتنسى انك كنت تعرف واحده اسمها زينب، حتى صباح الخير ما تقولها ليش. زينب، يا زينب عودي، يا زينب عودي، اهلك في انتظارك يا زينب. العب سلامة سعادة البيت. العب سلامة. اهلا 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 يا سعادة البيت. اهلا يا سعادة البيت. ده ايه النور ده كله يا سعادة البيت؟ اهلا اهلا بيك. اهلا. هتشتغلوني ولا ايه؟ ورايا في كل حتة، واحنا نقدر نستغنى عن سيادتك؟ طول عمرنا ملناش قيمه من غيرك. وايه اللي انتوا زارعينه في الجنينة ده؟ ده فل وياسمين يا سعاده البيت. هعمل ايه انا بالفل والياسمين؟ عاوزين يمتعوا نظر وشم سيادتك. ازرعوا حاجة مفيدة ليها فايدة، رغيم ملوخية، شوية بامية، مش تقولي نظر وشم. معاك حق، فعلا يا صاحبي معاك حق. ولدي العزيز فريد، تحية طيبة وأرجو أن تكون بخير. وبعد أزف لك هذا النبأ الهام، فقد عادت الحراسة جميع أملاكنا وأقوم الآن بالتصفية، وسيتم بيع كل شيء خلال هذا الأسبوع، وما أن أحصل على المال حتى آتي إليك في فرنسا ليجمع الله شملنا مرة أخرى بعد طول انتظار. اطمن، الجميع هنا يعتقدون تماما أنك قد مت فعلا، والحمد لله
إن هذا السر ظللنا محتفظين به طوال هذه السنوات. أوصيك بنفسك حتى أراك قريبا جدا جدا بإذن الله. والدك الغطريفي. صباح الخير. ليك 5 فشولة سماد يا حاج، روح استلمه. مين يا ست؟ الصباح لله يا جدعان. صباح الخير. ما تعبرونا يا خال، ده احنا ناس جدعان قوي، غيرش بس الزمن هو اللي ضربنا بومبه. مرة واحد طلع على المعاش معرفش ينزل. حلوة حلوة، بلاش. طب مرة واحد كان غلبان قوي وبعدين بقى غلبان قوي زيادة يعني. بلاش دي، بلاش. لقيتها زينب، لقيت الحل. هجيب الشقة بس في عبد جاه النبي، خد ودي معايا. حل ايه؟ اهو كده عبريني لحسن من ساعة انت ما كنت مخصماني وانا ما بنامش الليل. يو حل ايه بقى يا شعبان، ولا بتهزر؟ انا ما بهزرش. انت عارف الراجل القريب الغني قوي ده ماله ده؟ اللي انا زرته ده؟ اه. لحسن الحظ انه موجود في البلد الايام دي. طب وده هيعمل لك ايه؟ لا هيعمل لي كل حاجه، مالكيش دعوه انت بس. انا هتصرف معاه، ده بيحبني قوي. ايه؟ عارفه الدليل انه بيحبني؟ قال لي ايه؟ ايه؟ قال لي زي والدك. ايه؟ شوف الراجل وحلاوته لما يقول لي زي والدك. تستنيني في البيت النهارده، هاجي لك ومعايا حل. سلام يا حبه القلب، ما تجيبي قبلي. صباح الخير يا ابو الغطريفي بيه. ده شعبان ابن محمود الغطريفي. قال انت ست ولا ايه يا بيه؟ لا ما ستكش خير. خير ان شاء الله. انا بس كنت يعني عايز حضرتك كده في كلمتين. قول عايز ايه؟ بقول يعني اصل انا زي ما تقول كده يا ابو البيه داخل على مشروع جواز. مبروك. الله يبارك فيك. وكنت بقول يعني كده يعني اصلي انا كنت يعني زي ما تقول. الله ما تقول يا ابني وتخلصنا. حاضر يا بيه. تسمح لي اقعد يا بيه؟ انا زي ما تقول كده عايز شقه. تكونش فاكرني سمسار. لا يا بيه العفو لا سمح الله. انا بس بقول يعني ان احنا قرايب، وانا من لحمك برضه وانت كبرني، واليد العليا خير من اليد السفلى، ومن قدم شيء بيده التقاه. ايه يا ابني اسلوب الشحاته ده؟ عايز ايه؟ شحات ليه يا بيه لا سمح الله؟ انا بس كنت بقول يعني عايز من حضرتك 2000 جنيه سلف. ايه؟ سلف؟ ما تتجعسش يا بيه. ما هم انا عايز 2000 جنيه سلف وهردهم لحضرتك كل شهر 2 جنيه. هكتب لك بيهم كمبيالات، برضه ما حدش ضامن الموت من الحي. عارف يا بيه الشقه اللي انا هاخدها ايه؟ 3 مطارح، ربنا هيكتب لك في الجنه 3 مطارح بعفشه ميتهم. ايه الولد المعتوه ده قاعد الجواد؟ يلا يا شعبان فرصه تانية. فرصه ايه يا ابو عبد الجواد؟ يا ابو الغطريفي طلع الولد ده بره، انا مش ناقصك، مش عايز وجع دماغ. اخص عليك يا ابو الغطريفي، اخص. طلع الولد ده بره. حاضر حاضر بس اهدى سيادتك، تعال. هو انا عملت حاجه تزعل؟ لا ابدا بس تعالى معايا يلا. يا ابو الغطريف طب خليهم 3 جنيه كل شهر يا ابو الغطريف. اطلع بره. يطلع بره فين؟ هتودي الفلوس دي كلها فين؟ خليهم على قلبك كده. يلا بره بقى. طب يا ابو الغطريف. على اذنك. اتفضل. اهلا يا شعبان. افندم. انتوا بعتولي ايه الحاله اللي عندكم؟ حالة؟ سيادتك يا فندم غلطت، ده العيان فوق في الدور الفوقاني. انا مش دكتور، انا السباك. مين يا زينب؟ هو ده البيت سباك ياما. هو حضرتك سباك؟ ايوه. يعني بتصلح حنفيات وبوابير جاز؟ ايوه. اتفضل.
كان لازم تبعتولي بدري شويه. لخير، هي الحنفيه حامل؟ لا، محتاجه قلب. عندكم قلب ولا تاخدوا قلب من عندي؟ قلب؟ لا احنا ما عندناش قلب. طب من فضلك نشف الميه علشان اعرف اشتغل. لا تطمني، ما تتخضيش. انا مش قلت لك اطمني يا هانم؟ هو الحساب كام يا حضرتك؟ جنيه كشف وجنيه تغيير القلب، يبقى الحساب كله 2 جنيه؟ 3 جنيه، علشان في جنيه رسم طلوع سلم. ده كتير يا حضرتك. من فضلك، انا ما احبش حد يفصلني في شغلي ابدا. طب وعشان خاطري؟ عشان خاطرك من غير فلوس. لا انت هتجب علينا يا اخويا، خد 3 جنيه بتوعك اهم. اتفضل اتفضل. اوعى يا بنت، امشي امشي. مع السلامه. 3 جنيه تصليح حنفيه يا عالم. انا عارفه انت ما اشتغلتش سباك ليه يا شعبان؟ سباك؟ عيب يا زينب، عيب. ده انا راجل محترم. ده انا اهلي صرفوا عليا دم قلبهم. انا معايا ثانويه عامه، رحت مدارس وجيت من مدارس وابتديت من جدول الضرب وقالب ب ت. ده كفايه الاستاتيكا والديناميك ومركز الثقل، وتقولي لي ابقى سباك؟ طب خلاص، انت بالك نافش ريشك كده. تكونش قابلت قريبك الغني؟ ايوه، طلبت منه 2000 جنيه. 2000 جنيه؟ طب عال، اتفضل بقى، ابويا زمانه جاي دلوقتي. قول لي، وجبت الفلوس الحمد لله؟ انا طلبتهم بس. ايه، هيديهم لك امتى؟ مش هديهم لي. امال ايه؟ طردني. طردك؟ امال انت جاي ليه؟ جاي عشان اتحايل على ابوكي كمان مره. تحايل على ابويا؟ انت عارف ابويا ما بيحبش الحال المايل، لو سمع الكلام الفاضي اللي انت بتقوله ده هيمنعنا اشوفك خالص. طب اعمل ايه بس انا يا زينب؟ العين بصيره واليد قصيره. اعمل ايه؟ اعمل ايه بس يا عالم؟ أزمة بالليل والدكتور عنده فوق. هي دي أول أزمة له، ده ب7 أرواح. خير يا دكتور؟ الباقية في حياته. لكن ده صحته كانت اتحسنت كتير. دي حاجات بتاعت ربنا. الله يرحمه. ايه دنيا، الباقي في حياتكم جميعا يا اخواني، باقي في حياتكم، ما باقي الا وجه الله، والله ما باقي الا وجه الله. يلا هنعمل ايه؟ انا عايز بيبس. ايه دنيا، امشي عدل يحتار عدوك فيك، امشوا زي الجزم في الدنيا لا تتضربوا بالصورة على دماغتكم في الاخره. ايه كان امير، كان امير، ان شاء الله تبقى تشوي في نار جهنم يا غطريفي. كان هيخس عليك حاجه لو كنت اديتني 2000 جنيه هفك نفسي بيهم في شقه. ان شاء الله يبقى ربنا ياخدك كمان مره. امير، كان امير. يلا ربنا يسامحك، هنعمل ايه؟ امشوا زي الجزم في الدنيا لا تتضربوا بالبلغه القديمه في الاخره. انا بقول لكم اهو. يلا. عملت حصر بالممتلكات وحسبت التركه؟ طبعا حوالي 6 مليون ونص. 6 مليون جنيه يا ما انت كريم يا رب. هينوب كل واحد مننا كام يا سعد جواد؟ مش وقت الكلام ده دلوقتي. ايه دنيا، المعزة خلصت، سعيكم مشكور. الله يرحمك يا ابو الغطريفي، صحيتني ليه يا ابو عبد الوهاب؟ كنت سيبني نايم علشان انسى انه مات. يلا اتفقنا. بقول ايه يا ابو عبد الوهاب، هو المرحوم كان موصيكم ما توزعوش سجاير حفاظا على الصحه العامه؟ المعزة خلصت،
طيب هو انتوا مش هتعشوني؟ يلا بقى. يلا امشوا زي الجزم في الدنيا لا تتضربوا على قفاكوا في الاخره. ها خلاص ما بقاش في حد. خلاص كلهم مشوا. طمني، كل واحد هينوبه كام من الميراث؟ هبرة جامدة. اقل واحد فينا هينوبه 1,000,000 جنيه. يا ما انت كريم يا رب. من بختنا ان ابنه الوحيد مات في فرنسا. انت بتحلمي. احنا مش هينوبنا الا ملاليم. ليه؟ مش احنا دلوقتي الورثة الشرعيين؟ في نظر القانون احنا ورثة من بعيد. احنا حواشي من ضمن عشرات غيرنا من الحواشي، وكل من هب ودب من القرايب هيظهروا ويطالبوا بالميراث. ده غير نصيب الحكومة. يعني بعد التصفية كل واحد مننا هينوبه ملاليم. لا ده ظلم. 6 مليون جنيه يطيروا مننا. يطيروا من قدام عينينا عوانطة. مفيش غير حل واحد. ايه هو؟ ان ابنه ما يكونش مات. يعني ايه بقى؟ ابنه فريد مات وشبع موت، ولو كان عايش كان هيورث لوحده. اسمعوني بس. ابنه مات ده صحيح، لكن الحكومة ما تعرفش انه مات علشان مات في الخارج. مظبوط؟ مظبوط. لو جبنا واحد وقف قدام الحكومة وقال انا فريد الغطريفي هياخد الثروة كلها. يعني قصدك نجيب واحد من طرفنا ويقول انا فريد الغطريفي؟ بالظبط. وهي الحكومة بريال عشان تصدق؟ اي واحد هيقف يقول انا فريد هيقولوا له اهلا وسهلا يا سي فريد. يا ناريمان، في نظر الحكومة الانسان مجموعة اوراق، شهادة ميلاد، فيش وتشبيه، بطاقة شخصية الى اخره. مظبوط. مدام فريد هرب لما حطوا ابوه تحت الحراسة، وبما انه مش هيرجع علشان مات، ممكن نجيب اي واحد نعمل له الاوراق المطلوبة ويبقى هو الشخص المقصود. ومين اللي هيزور الاوراق دي كلها وازاي؟ سيب العملية دي عليا انا، الفلوس بتعمل المستحيل. ايوه بس دي لعبة خطرة جدا علينا. ولا خطر ولا حاجة. وحتى لو كانت خطر عليه مش علينا احنا، لان المفروض هو اللي زور وهو اللي عمل كل حاجة. موافقين؟ انا موافق. انا ما عنديش مانع. طب مين الشخص اللي هيقبل حكاية زي دي؟ موجود، وكل المواصفات منطبقة عليه. غلبان، محتاج، ساذج، مش طماع، ومقطوع من شجرة. يا شعبان، شعبان، في ايه يا متولي؟ انت عملت ايه يا شعبان؟ عملت ايه في ايه؟ وكيل الاصلاح مزعبب ولا هتقول الواد شعبان؟ وايه اللي زعببه؟ انت بتسالني؟ العلم عند الله. ده مسك دفتر الاباني من هنا ولا هتقول الواد شعبان من هنا. تعالى معايا. اتفضل. انت متحول التحقيق يا سيد وهيتخصم منك نص شهر. ليه بس يا بيه؟ الباقي مخسر. وانا مالي؟ هو انا كنت باكل اكل ايه؟ انا ماليش دعوه. الابادي بيقول كده وانت مسؤوليتك الباقيه. طب مش لما تبقوا تثبتوني الاول تبقوا تخصموا مني؟ ده انا موظف زهرات يا بيه. الله، بلاش غلبه بقى. لما البند في الميزانيه يسمح هنثبتك. 4 سنين والبند لسه ما سمحش. اوه انت هتقلب دماغي بقى. اتفضل يا سيدي روح شوف شغلك. اللي بيحصل ده ظلم، كل يوم والتاني يخصموا مني. عايزين نصرف على الاصلاح الزراعي من ماهيتي. اهو شعبان. مين؟ ابويا عبد الجواد. اهلا اهلا اهلا. السلام عليكم. تعالى. شاي ولا؟ مفيش داعي. مفيش داعي ولا؟ مجلس العيلة عايزك لأمر مهم جدا. عيلة مين؟ عيلتنا. ما انا ما اقدرش اخرج دلوقتي يا سعاده البيت. بس تعالى معايا. دي فيها 4 ايام خاص، الماهيه تروح كده. ولا يهمك، تعالى بس. خلاص فهمت. ها قلت ايه؟ ما تتكلم يا ابني، قلت ايه؟ ورحمه الغطريفي ماني فاهم حاجه. انا عايزك تقول لي الكلام من الاول عشان انا فهمي تقيل شويه. هتقف قدام الموثق،
هيقول لك انت فريد، تقول له اه، والباقي علينا احنا. اقول له اه والباقي عليكم انتم؟ كل حاجه معمول حسابها. بمنتهى الدقه. انت مش كنت بتدور على 2000 جنيه خلاص هتاخدهم وتتجوز خطيبتك وتعيشوا في تبات ونبات، وتخلفوا صبيان وبنات، وبدل ما الفلوس الغطرفي اللي كسبها بعرق جبين وتروح تستنى في العيله. طب هو يعني المبلغ كام؟ انت مالك بقى؟ انا مالي ازاي؟ مش انا اللي هستلمها؟ مش انا اللي هورثها؟ افرض يا ابني اي مبلغ، انت مالك؟ انت هتاخد ال 2000 جنيه، الباقي مالكش دعوه بيه، ده فلوسنا احنا بقى. ايوه بس كام يعني المبلغ؟ وانت مالك يا اخي؟ يا سيدي ريحه وقول له المبلغ 6 يا شعبان. 6000 جنيه؟ لا 6 مليون. هو قال كام؟ 6 مليون جنيه. 6 مليون جنيه. 6 مليون جنيه؟ 6 مليون. 6 مليون. 6 مليون. وعايزين تدوني 2000 جنيه. مش كده؟ لا يا عبد الجواد، لازم تزودهم شويه. خلاص خليهم 3000 ولا اقول لك 4؟ لا يا شيخ. 4 ده كتير قوي. شوفوا يا اخوانا، انا هلعب معاكم اللعبه دي بس اخد نص الورث. انت مجنون؟ لا حرام، وانتوا كمان حراميه، ومن حضر القسمه فليقتسم. لا يفتح الله، يلا ورينا عرض كتافك. فدتكم بعافيه. السلام عليكم. تعالى رايح فين؟ سيبيه، خليه يغور في 60 داهيه. نسيبه ازاي بعد ما عارف سرنا؟ لك حق. هنديلك 10000 جنيه. النص. خليهم 20000. النص. يا ابني ورانا مصاريف كتيره. النص. طب خليهم 50. النص. لا غور في 60 داهيه بقى. هو ايه اللي يغور في 60 داهيه؟ هو احنا قدامنا حل تاني غيره؟ اجري هاته ما تضيعوش. يا ابني احنا 4 وانت 1، نفرق بالعدل. النص. طب خليها التلت. النص. موافقين؟ ده انت طلعت داهيه. كل حاجة تمام التمام. شعبان اتمحم الوجود. غيرنا جميع الأوراق، شهادة الميلاد، الفيش والتشبيه، حتى الشهادات الدراسية شلنا منها صور فريد وحطينا بدالها صورك انت، بحيث بقيت انت فريد الغطريفي. اتفضل ادي بطاقتك يا سي فريد. بس كله لهف. لكم في عونك. المهم يعني كل حاجه اتثبتت. يا حبيبي انا قلت لك قبل كده، الانسان قدام الحكومه مجموعه اوراق وكل اوراقك انت سليم. لو هتدن في مالطا دلوقتي محدش هيصدق غير انك فريد الغطريفي. فريد الغطريفي. فريد الغطريفي. يلا بينا. على فين؟ على محكمه اسكندريه. طب مش هلم حاجات الاول؟ حاجاتك ايه يا ابني؟ انت على راي المثل، لا وراك ولا قدامك. يلا تعالى تعالى. يلا على رايك. خايف ليه؟ جمد قلبك. كل اللي عليك لما القاضي هيقول لك انت فلان تقول له اه. الحكايه
قاضي. لا يا عم احنا ما اتفقناش على كده. ما هو لازم نطلع الاعلام الشرعي اللي هنحصل بيه على التركه. فريد الغضريفي. السلام عليكم. تعالى هنا، انت رايح فين؟ لا يا عم يا روح ما بعدك روح، انا عايز اتمتع بشبابي خارج اسوار السجن. السجن ايه؟ واحنا بنلعب. ما هو يمكن يكتشفوا التزوير ونروح في ابو نكلي. تزوير ايه يا استاذ؟ واحنا بتوع تزوير؟ احنا الاصل نفسه. كل الاوراق اللي معانا اوراق فريد نفسه. يلا يلا ما تعطلناش. شجع بقى. مين فريد الغطريفي؟ ايوه انا. انت فريد الغطريفي؟ ايوه انا فريد الغطريفي. معاك بطاقه؟ لا ايوه معايا البطاقه طبعا. فين الشهود؟ انا عبد الجواد محمد الغطريفي. والشاهد الثاني؟ الف مبروك، الاعلام الشرعي اهو. بيتهيألي بقى نخلص من الشارع عشان نستلم الفلوس. العقود جاهزه والشاري جاهز ومعانا معاه بكره. على خيرة الله. يلا بقى. ما انت كريم يا رب. قعدت على الاوراق كلها تمام؟ تمام يا فندم. وانتوا الفلوس اللي وصلت لكم مظبوط؟ مظبوط. فريد بيه ممكن تمضي؟ فريد بيه. فريد بيه. نعم. ممكن تمضي؟ ما انت كريم يا رب. مبروك. الله يبارك فيك. وهنستلم الفيلا امتى؟ بكره ان شاء الله. وباقي الممتلكات في خلال 3 ايام. على خيرة الله. السلام عليكم. سلام ورحمة الله. ناقصين 30 جنيه. عد فلوسك كويس. انا عديتهم 3 مرات، ال3 مليون ناقصين 30 جنيه. معاك 3 مليون جنيه لوحدك وبتدق على 30 جنيه. يلا زكت عن عني وعن عافيتي، اقبلوهم على عينيكم، ان شاء الله هتشتري بهم شيش تحطوه في عينيكم وتدغمسهم. لكوا نقطة. السلام عليكم. على فين يا فريد بيه؟ راجع البلد قبل المغرب ما يدن. البلد ده انت اتجننت؟ انت تنسى البلد دي نهائي. ليه؟ ليه ازاي؟ انت عاوز ترجع بلدكم ومعاك 3 مليون جنيه؟ وهي يعني شوف بقى، انا هبني مسجد وهعمل مشروع تربية دواجن وهجيب جمجموسه على معزتين واعمل اصلاح زراعي خصوصي نكاتة الوكيل. فريد بيه، بلد صغيرة زي بلدكم، الناس هتلاقي معاك الأموال دي كلها مش هيستغربوا. ايوه طبعا هيستغربوا. انت عاوز تجيب لنفسك ولنا مشاكل؟ طب دلوقتي وخطيبتي؟ لا سيبك منها بقى، شوف انت بقيت فين وهي فين. لا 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 يا نريمان هانم الا دي. على كل حال انساها دلوقتي وبعدين هنلاقيك 100 صرفه وصرفه. طب وانا هعيش فين دلوقتي؟ في مصر، القاهرة. هناك الناس ما تعرفش بعضيها ومحدش له دعوة بحد. ايوه بس ما بسش، هو ده عين العقل. وانا يا سيدي هدبر لك عيشة قبها في القاهرة. أنا بيتي موجود وتحت أمرك. وانا جاهز وفي خدمتك. ولا بيتك ولا بيتها. بس انتوا هتتخانقوا. شوف انا اهلا وسهلا، انا هنزل عند نريمان هانم لغايه ما يبقى ربنا يدبرها بمعرفته. بس انا عايز اروح البلد برضه. ليه تاني؟ معلش مشوار ساعه الزمن. نوصلك ونستناك. بس اوعى تجيب سيرة لحد. ايه انت فاكرني عبيط؟ عنك. وانت فاكرني عبيط ولا فاكرني عبيط؟ ولا فاكرني عبيط يعني؟ زينب يا زنوبتي. شعبان انت كنت فين؟ ده وكيل الاصلاح سأل عليك وخصم لك 3 ايام وقال الراجل ده ما ينفعش يتثبت ابدا. كنت فين؟ شغلتني عليك. ده انا رحت الحاره وبعدت اسال عليك. قال ايه؟ قالوا لي في قفل على الباب. وايه الشنطه دي؟ انت كنت مسافر ولا ايه؟ لا اصل انا كنت في مشوار ورايح مشوار. رايح فين؟ نازل مصر. نازل مصر؟ ليه؟ لقيت شغلانه هناك انما ايه هايله. ايه؟ تتكلم جد؟ طبعا يا زنوبتي. طب وانا؟ ما هو انا جاي لك عشان كده يا زنوبتي. انا هروح مصر
يعني هرستق حالي واروق الاناني واجاتلك على طول. مرة واحدة. لا مرتين يا زنوبتي. ما تفوق يا شعبان وتصحى، مش لاقيين خلوة شقة هنا هنلاقي في مصر. ان شاء الله يعني ان شاء الله ربنا هيسهل، بس انت مالكيش دعوه انت. طب بس انا مش فاهمة حاجة خالص. ما هو انا هشرح لك بعدين، بس اصل الوقت ضيق وفي جماعه قرايبي اللي هم شافوا لي الشغلانه بتاعت مصر دي مستنياني بره عشان نروح سوا. شعبان. زين. انا عايز منك طلب. ايه عايز قرشين سلف؟ قرشين انت اخرى. امال عايز ايه؟ عايزك يا زينب ساعة المغربية وحينما يميل قرص الشمس الدامي بين الأطلال اذكريني. فوتك بعافية. مع السلامة يا شعبان. ما تجيبي قبلة ساخنة. يا شعبان. طيب فوتك بعافية يا زين. مع السلامة يا شعبان. خلي بالك على نفسك. وده شعبان. اهلا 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 سعادة الوكيل. الحمد لله على سلامتك. كنت فين؟ في المقر الصيفي بتاعك؟ ايوه كنت في المقر الصيفي بتاعي وكنت مدلدل رجليا الشمال في الميه. زينب بعتت لي تيلكس، عارف انت التيلكس؟ قالت لي الولا الوكيل زعلان. زعلان ليه يا ولا؟ ولد ما تبرقليش ولا تجزلي على اسنانك، ده احسن اخدك باللوكش على وشك. انت بيخوفوا بيك العيال. انت مرفوض. وانت كمان مرفوض. هتلبس جرافطه زي دي يا راجل؟ ككرفت في امشي مفاصلك. امشي يا ولد، انت مرفوض. ككرفت في مفاصلك. روح يا شيخ. اتفضل يا فريد بيه، اتفضل. اتفضل البيت بيتك. محاسن. ايوه. اهلا. الحمد لله على السلامة. اهلا وسهلا اهلا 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 وسهلا. اختك ست ظريفه قوي باين عليها نريمان هاني. دي شغالة. شغاله؟ ودي مش ثابته ولا زهرات؟ خد الشنط وحضري الحمام. بلاش الشنطه دي مالكيش دعوه بيها خالص. طيب انا هسيبكم بقى وبكره الصبح هجيلك. اوكي؟ مع السلامه. باي باي. باي باي. تعالى بقى اما اوريك وقتك. تستحمى، تاخد دوش، تغير هدومك، تستريح واحضر لك العشاء. اغير هدومي؟ اغير هدومي. الحمام جاهز يا فندم، اي خدمة؟ لا متشكر. شاكرين قوي. شاكرين قوي قوي قوي. فريد. فريد بيه. فريد. اتفضل. ايه ده؟ ايه؟ مش حلو؟ حرام عليك كده تبردي. ايه اللي انت بتعمله ده؟ انا خايف عليك تجيلك نزله برد ولا حاجه تنزل لك اللوز. طب اتفضل اتفضل. اشرب. لا اني ما بشربش الحاجات دي. اشرب، دي حاجة بسيطة لفرفشة بس. انا خايف لا تقلب بغم. ما تخافش، طول ما انا جنبك مش هتقلب بغم ابدا. اشرب. ما تقدرش تتصور انا سعيدة بيك قد ايه يا فريد. قصدي من يوم ما شفتك وانت عاجبني. ده كباب؟ كباب ده؟ اه.
من يوم ما طلقت جوزي وانا عايشه لوحدي. وحضرتك اللي طلقتيه؟ عينيه كانت زايغه، مع ان كل اللي يشوفني يقول لي مفيش احلى من كده. وانت رايك ايه؟ انا بس خايفه تنزل لك اللوز. ما تخافش، من يوم ما طلقت جوزي وانا عايشه في البيت ده كله لوحدي، مش لاقي الراجل اللي يملاه عليا. ربنا يوفقك ويرزقك بابن الحلال. لو لقيته انا عبديه بعناية. حلوه قوي اللحمه دي. دي من كام كيلو؟ اسمع يا فريد، انا عايزه اقولك على حاجه مهمه قوي. خد بالك من عبد الجواد والعيله كلها، دول ناس طماعين قوي. لا ما تخافيش عليا، بس هيدا اللحمه دي بتلو. فريد، نعم. انا شايفاك مش مستريح في القعده. تحب اشيلك الشنطه بمعرفتي؟ لا ده انا مستريح قوي. حد يبقى قاعد على 3 مليون ومش مستريح؟ انا مش مستريح قال. انا هدخلك دنيا حقيقيه، هخليك اسعد انسان. انا عايز انام. طيب يا حبيبي. مش كده؟ بس اللحمه دي هايله متلو. تصبحوا على خير يا غادة رشيد، ربنا يكتر لنا من لحمكم. فريد بيصحي؟ ايوه يا فندم، مدير اتفضل. صباح الفل يا فريد بيه. انا يا عبد الجواد. بسم الله. ثباتك. صباح الخير يا عبد الجواد. ايه اللي مصحيك بدري؟ مش عوايدة. اما انا عندي اخبار هايله. امبارح ما روحتش الا لما لقيت لك الشقه المناسبه. طبعا. هو انت لسه مصمم على حكايه الشقه دي؟ اصل انا ريمان هانم من احلامي الكبرى ان يبقى ليا شقه خاصه بتاعتي لوحدي. كم حته سكر؟ 7. طبعا ليك حق ان يكون لك شقه لوحدك. مش كده؟ والشقه دي فين ان شاء الله؟ في الزمالك جنبك. تحب تشوفها؟ قوي. هلبس واجي معاك. مفيش داعي، مش عايزين نتحجج. يلا بينا؟ يلا بينا، انا جاهز. ايه رايك في الشقه في العماره دي؟ ها؟ بتطل على النيل وسعرها معقول جدا، 100,000 جنيه بس. 100,000 جنيه بس؟ وانا هشتريها ولا هسكن فيها؟ اوعى رجلك. هتشتريها طبعا. هشتريها ازاي بقى؟ اشتري حطام في الهوا؟ طب افرض دلوقتي زعلت مع الجيران، اقدر اخد شقتي واروح اي حته انا عايز ايه؟ ها؟ افرض اللي تحتيه حب يهد شقته بقى هو حر فيه، مزاجه كده. ابقى انا وضعي ايه؟ متعلق انا وشقتي في الهوا؟ الجيران اللي في الدور الارضي سارجينه معايا ما رضيش يطلعوني مع السلالم. اعمل ايه انا دلوقتي؟ ابقى انزل على شقتي بالباراشوت؟ ما هو النظام كده دلوقتي، كله تمليك. اذا كان على التمليك بقى يبقى اشتري بيت من بابه. فيلا يعني؟ فيلا مش فيلا ما اعرفش، بس يبقى كل حاجه بتاعتي. الارض بتاعتي والسلالم بتاعتي والجيران بتوعي. وبالمره ابني عشه فوق السطوح اربي فيها شويه فراخ بدل الفراخ بتاعتكم دي، وكمان اعمل فرن اعمل فيه شويه عيش مرحرح بدل العيش ابو زرع بتاعكم دي. نظريه برضه. بعد الظهر هكون دبرتها لك، وبالمره اجيبها لك جاهزه مفروشه. بالسرعه دي؟ يا فريد بيه، بالفلوس تقدر تعمل كل حاجه وبمنتهى السرعه. اتفضل. ادي 5000 جنيه اهم، مع اللي معاك يبقى 150,000، انا عديتهم 3 مرات. متشكر.
دار امان. نسجل بكره ان شاء الله. ان شاء الله. الف مبروك. مع الف سلامه. الله يسلمك. مع السلامه. انا هوصل سيادتك. اتفضل. تمام يا فندم؟ تمام. متشكر. السلام عليكم. مع السلامه يا محمد. ألف مبروك يا فريد بيه. دي بيعه لقطه. هات يا فندم. هات العموله اللي خدتها من الراجل بره. 150,000 جنيه، عمولتهم 10%، يبقى انا عايز 15,000 جنيه دلوقتي. اتفضل. ايوه كده. ايوه كده. مش تبقى قريبي وحبيبي والسمسر عليا؟ لا سمسرة ايه؟ ده انا كنت عاملها لعبة عليهم. مش كده؟ وهو اللي ناخده منهم احسن من عينيهم. انا بقول كده برضه. بقول لك ايه؟ نعم. ما تخلي طقم الشغالين والبواب زي ما هم. ايوه، ونثبتهم ما يبقوش ظهورات. استريح انت دلوقتي وانا اجي لك بكره. بقول لك ايه؟ يا لئيم يا لئيم انت. زينب ساعة المغربية، وحينما يميل قرص الشمس الدامي بين الأطلال المذكورين. ألو. الو دودي، مساء الخير. دودي مين يا ست انت؟ ما عندنا حد اسمه دودي هنا، النمرة غلط. مش فريد بيه؟ انت ما عرفتش صوتي ولا ايه؟ انا نريمان. اهلا يا رمرم هانم. ماني دودي وانت رمرم. رمرم؟ الله. اسم دلع يجنن. الف مبروك على الفيلا. انا خدت نمرة من عبد الجواد، حبيت اكون اول واحدة تهنيك. عشت يا رمرم الله يحفظك. انت عندك ايه الليلة؟ لا بقى، انا الليله دي في تجلي ما بعده تجلي. ما كنتش احلم ان انا وهم هنبقى في يوم تحت سقف واحد. ودي يا مسيد. نعم يا الحاجات دي فوق البيت. حاضر يا بيه. الله، ايه الحاجات دي كلها على الجواب؟ فريد بيه القطريفي لازم يظهر في منتهى الأبهة. امال انا مش قبها، ما انا قبها اهو. يعني برضه يا فريد بيه. بقول لك ايه، ما تاكل فحل البصل ده. لا ماليش فيه ده. طوعني كله هيخليك زي الحمار. انت حر. قال قول لي يا عبواب، انت حسيبني في مصر كده من 4 حيطان؟ لا ازاي؟ ده انا عامل لك بروجرام يجنن. ايه هو؟ المتحف الزراعي، القناطر الخيريه، جنينه الحيوانات. متحف زراعي ايه؟ بقى انا جاي من الفلاحين توديني متحف زراعي؟ يا راجل انت، انا عايز حاجات من بتاعت الناس العتاوله دي. يا خلبوس انت. كده انا جاهز. وانا كمان جاهز. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. على اذنك. اهلا يا سيدي، اتفضلي معانا. مساء الخير. مساء الخير. اهلا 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 بالقشطه. اتفضلي. اهلا وسهلا. لكن هداياكم. تضايقيني؟ معقول تضايقيني؟ لا ابدا. اهلا وسهلا. قريبك الامور ده يا عبد الجواد بيه. امور؟ كل ده هو امور؟
شايفاني معلق البزازه في صدري؟ دمك خفيف قوي يا اسمك ايه؟ فريد بيه الغطريف. المليونير العظيم. اموت انا في العظيم. ولا في اللي قبليه؟ ده ويسكي. ايوه انا عارف، تعرفنا على بعض قبل كده. اهلا وسهلا. قشطه. زحمة يا دنيا زحمة، زحمة وتاهوا الحبايب، زحمة ولا عادش رحمة، مولد وصاحبه جاي. زحمة يا دنيا زحمة، زحمة وتاهوا الحبايب، زحمة ولا عادش رحمة، مولد وصاحبه جاي. أجي من هنا أروح هنا، هنا وهنا. زحمة يا دنيا زحمة، زحمة وتاهوا الحبايب، زحمة ولا عادش رحمة، مولد وصاحب. زحمة يا دنيا زحمة، زحمة وتاهوا الحبايب، زحمة ولا عادش رحمة، مولد وصاحب. أجي من هنا أروح هنا، هنا وهنا. زحمة وانا رايح له وانا في وسط الزحام، عايز يسمع واقول له ما بيوصلش الكلام. زحمة وانا رايح له وانا في وسط الزحام، عايز يسمع واقول له ما بيوصلش الكلام. بيني وبينه معاك وهيروح المعاد، بيني وبينه معاك وهيروح المعاد. أجي من هنا أروح هنا، هنا أو هنا. أجي من هنا أروح هنا، هنا أو هنا. بغير بغير. يلا طيب اسبقوني على ما اجيب شنطتي من جوه. يلا يلا وبسرعة بسرعة. على فين يا جميل؟ زبون تقيل مليونير. مين ده؟ فريد الغطريفي. فريد العتريفي؟ فريد العتريفي؟ هو جه تاني؟ مش خايف ده ولا ايه؟ من فضلك، ده فريد بيه الغطريفي؟ ايوه اتفضل. ميرسي.
صباح النور. يا اهلا بعود القصب اللي من غير زعزوعه. يا بيت مرحب بالعصعصه. يا الف مرحب بالانيميا المزمنه. اهلا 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 وسهلا. يا عم ده بواب. ايوه يا سعاده البيت. 3 كيلو كباب خالد ده، وازازه بيره ساعه، وعلبه سجاير سوبر مستورده، وبرطمان مربى خرس البقر. الطلبات جاهزه يا بيه. ايوه الي. اهلا وسهلا اتفضلي. اهلا وسهلا بالمتختة، اتفضلوا. اتفضلي. هلو. خليك قريبه مني عشان لو فتشت هندهلك. تعالى يا جبل التوبه بنتي، تعالى. خش يا عبد يا نواب. ايوه يا سعاده البيت. عجل كباب وخرطوشتين سجاير سوبر مستورده و18 صندوق بيرة. حاضر يا سعاده البيت. سعيدة بقى يا فريد بيه. أشوف وشك بخير. خير يا فريد بيه. نعم. فوت علينا بكره. على راحتك اللي يريحك. يا نهار اسود، ودي تمشي زي دي؟ دي رعد. تعالي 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 اقعدي جنبي. تعالي يا رهوان، تعالي رايح فين؟ قال تمشي قال. اقعدي جنبي. يا عبد يا بواب، 6 بيره وعلبه وينجز و4 تجواز كوارع بالبهاريز. حاضر يا بيه. 25 يوم على الحل ما بيهمتش. عيبه ايه يا بنتي؟ انت هتطلعي فيه القطط الفطسه؟ ده راجل جايز، على الاقل عنده شقه. يابا سباك سباك. سباك؟ وماله السباك؟ راجل كسيب وعنده شقه. يابا ده متجوز وعنده عيلين. يا بنتي عيل 2 3 4، انما ده عنده شقه مش متجوزاه، فاهمه؟ يا اخي كنت مستنيه الجدع ده اللي اسمه شعبان. ها؟ ده غطس مهبش هيقب لغايه حجته معاه. يا اختي اللي ما قال عليه يبعت كلمه بجواب بنص صفران. عارفه ما جاش ليه؟ لا هيبعت ولا هيجي، وان جه هيجي ايد ورا وايد قدام. الخايب يفضل طول عمره خايب. اسمعي كلام يا بنتي، هو حد طيب يتجوز الايام دي؟ يابا هستناه، ده مقابلك ومكلمك وقايل عليا. ذنبك على جنبك. صباح الخير. اهلا يا عبد الجواد. هلو. هلو. Shall I come again? نعم. Shall I come again? انا رايي. ايه بتقول ايه؟ بتقول لك تجي لك تاني؟ انت ممكن تيجي تاني في اي وقت. البيت مفتوح، البيت مفتوح وانا ابقى مبسوط وانت تبقى مبسوط. البيت مفتوح، انت تيجي في اي وقت. باي باي. باي باي. باي باي. شفت الانجليزي بتاعي؟ عظيم، عيني برد عليك. مستورد معلم. الو. الو فريد بيه، دفعة العربيات الجديدة وصلت يا فندم. بالنسبة للعربية اللي حضرتك حاجزها تقدر تيجي تستلمها في أي وقت النهارده لو حبيت. طيب اوكي. انت خارج؟ راح استلم العربية الجديدة. طب ما اجي معاك اسوقها لك على الاقل؟ لا انا محضر السواق، مالكش دعوة انت. ايه الزحمه والمواصلات فيها بالخير؟ عشان دي
اول دفعه تنزل مصر بالموديل. يا سلام. تعرف اني كنت خايفه اموت لما قلت لي نقوم نرقص؟ ليه؟ كنت خايفه لحسن تدوس على رجلي. شوفي بقى، احنا لما نحب ندوس ولما نحب ما ندوسش. العيال مخلصه قوي بقى. ده انت بقيت حاجه تانية خالص. بس انا من جوايا غلبان. العينين اللي كلها شقاوه دي غلبان. كده. مين اللي بيرقص مع نريمان ده؟ ها؟ ده فريد بيه الغطريفي، مليونير اتجوز؟ عازب. ما كنتش عارف تتعرف عليه؟ انت ناسي ان عندنا بنت؟ طب ما البنت اتجوزت، انت جاي تقولي الكلام ده النهارده يوم فرحها؟ فرح الندامه. هو ده عريس كنت تجيبه لها؟ طب خلاص. على العموم لازم تتعرف عليه، نديله البنت التانية. البنت التانية عندها 9 سنين. وماله، استناها. عجباك الدوشه دي؟ جيتهالي قلقاكي مش عارفه تنامي. بس المخدة مريحاني. طب ما تيجي ناخد المخدة ونروح. زي ما تشوف. مش كده؟ يلا حلوة. تعلن شركة منصور شيفورليه عن وصول أول دفعة من سيارات شيفورليه سايتيشن، وقد كان أول المستلمين السيد الغطريفي. يا زينب يا زينب، ايه؟ تعالي شوفي اوان. ايه؟ بصي كده، مش ده شبه شعبان؟ شعبان مين؟ ايه اللي هجيب شعبان في التلفزيون؟ ده هو فعلا. وعلى السادة الحاجزين التقدم لاستلام سياراتهم من معرض الشركة شارع جامعة الدول العربية المهندسين. هو ايه انت كمان؟ ده راكب العربية اللي اشتراها، عربية بالشيء الفلاني. يابا ده شعبان. يا بنت بلاش تخريف امال. بقى هو هيركب عربية زي دي؟ ده اللي زي ده يركب حمار. اللي يركب عربية زي دي الناس المتاخن بتوع الاستثمار. ده انا هغلط في شعبان؟ ليه لا؟ هو كان من بيت اهلك. يوه يخلق مش شبه 40. لا بقى شعبان، انا متأكدة. هم تيكا تيكا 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 هم.
شعبان؟ ايوه هنا بس مشغول النهارده. يعني ايه؟ يعني فرصه تانية بقى. فرصة تانية ايه؟ ده انا جاي له من اخر الدنيا ولازم اقابله النهارده ضروري. انا مالي، خشي. يا فندم، هو عبد المغفل ما قالكيش مش عايزين النهارده ولا عايز يسترزق وبس؟ جرى يا ست انت، وانا جاي اشحت منكم ولا جاي اغسل لكم الغسيل؟ لا العفو، انت ارفع من ذلك. يو يا ست من فضلك هو. ايه في ايه الدوشه دي؟ زينة، يعني انت مظبوط. زينة خش يا مسيد. امرك يا بيه. تعالي يا زينة تعالي. كلهم ما كانوش مصدقين ان اللي شافوه في التلفزيون هو انت يا شعبان، لكن قلب المؤمن دليل. انا كنت متاكده ان اللي شفته بعناية في التلفزيون هو انت. ايوه انا يا زينة. وايه الحكايه؟ ايه اللي حصل؟ كنا فين وبقينا فين؟ اصل انا ما قلتلكيش ايه الحكايه. انت ما قلتليش غير على حاجه واحده بس، انك نازل مصر تدور على شغل. ايوه ما انا هقول لك. تعالي بس تعالي انا هقول لك. تعالي يا زينة تعالي اقعدي هنا. لقيت شغل يا شعبان؟ اه طبعا. امال ايه؟ لقيت شغلة ايه العظيمة اللي انت لقيتها دي؟ شغلة ايه اللي تخليك تعيش في القبهة دي ما بين يوم وليلة؟ اوعى تقول لي انك لقيت خاتم سليمان ولا ورثت خالك اللي مات في اسطنبول. اصل عصر الحواديت ده انتهى. حواديت ايه يا زينب وخيال ايه؟ ده انا اللي حصل لي اقرب من الخيال. اني جالي عبد على العموم مش وقته، وانا هبقول لك بعدين يا زينب. تقول لي ايه؟ تقول لي ايه وتعد لي ايه؟ انت يا فندم بكل اسف سرقت لك سرقه. عيب يا زينب، وانا كنت حرام ولا كنت حرام؟ خلاص بلاش، تبقى اختلست لك اختلاسه. هختلس من مين؟ من الاصلاح الزراعي؟ هختلس منه ايه؟ شويه برسيم؟ ده انا بصرفه في الجمعه قد ميزانيه الاصلاح الزراعي ب3 اشهر. طب فهمني لما انت ما انتش مختلس ولما انت ما انتش سارق لك سرقه ولما انت بتكسب بالحلال قوي كده. ايه العيشه المفنجره اللي انت عايشها دي؟ ها؟ لما انت عايش بالحلال ما جتليش البلد ليه يا شعبان؟ 100 سؤال يا شعبان مش لاقيه لهم جواب. ما انا كنت جاي لك، بس ما انا هقول لك. اصل انا كنت هاجي لك، بس اللي حصل بقى ان ربنا فتح عليا وان ما تيجي بقى يا حبوبي. فربنا فتح عليا، ربنا فتح عليا قوي قوي قوي، ربنا فتح عليا قوي، وانا كنت جاي لك بس اللي حشني. مش في صوت جاي من جوه؟ ما في صوت بس ما انا هقول لك الصوت ده جاي من ايه. الصوت ده جاي يا زينب لان انت عارفه القاهره مزدحمه بالسكان، والفيلا اللي في مصر كل فيلا جنب الفيلا الثانيه، فتلاقي الفيلا ملزقه ببعض وبالتالي الاصوات تتداخل في بعض، فتبقى قاعده كده تلاقي الصوت جاي لك وانت قاعد. فالصوت بقى انت عارف احنا كام؟ انت عارف يا زينب احنا 43 مليون. 43 مليون نسمه، يعني 412 طفل في الدقيقه، 6112 طفل في الساعه، 72,000 طفل بيتولدوا في اليوم. فتقومي تقولي لي فانا كنت جاي لك. انما اللي حشني حقيقي، يعني اللي حشني يا زينب انني كنت يعني واخد بال حضرتك. يلا يا حلو تعالى بقى. الكثافه السكانيه يا زينب بتخلي الناس تهج، يعني شوفي تقول لك يلا يا حلو تعالى بقى، لان الزحمه تخلي الناس تقول يلا يا حلو تعالى بقى من كتر الزحمه. يعني هو دلوقتي يعني مش الصوت ده جاي من جوه؟ لا ده جاي من الزحمه، جاي من يلا يا حلو تعالى بقى، لان الناس بتبقى هجه ببعض وزحمه ببعض فتقول يلا يا حلو تعالى. 412 مليون طفل في الدقيقه يا زينب. انا كنت جاي لك يا زينب، انما اللي حشني حقيقي يعني. يا حبيبي تعالى بقى. يا روح قلبي من جوه، ما بقول لك يا روح قلبي من جوه، لان الكثافه السكانيه من جوه منين بقى؟ لان الناس زحمه، ففي ناس قاعده في حتت جوه قوي، فهم الناس عايزين يهجوا من الاكلان اللي هم فيه، يقول لك يلا يا حلو تعالى بقى. 412 طفل في الدقيقه يا زين. الاكلان يخلي الواحد يقول يلا من جوه كده. يلا من جوه تعالى بقى. شعبان، نعم. ايه السر اللي انت مخبيه عليا يا شعبان؟ انت عايش عيشه غريبه قوي يا اخي. اهدى، ده انت عايش عيشه زي اللي بيقولوا عليها لياليها حمرا. حمرة ايه وخضرة ايه يا زينب؟ ايه الكلام الكبير اللي انت بتقوليه ده؟ عيب، انا مش بتاع الحاجات دي.
وانا لا اسمح مطلقا. ايه الحكايه؟ ايه التاخير ده كله؟ دي اصلها يعني اصل العيال لما بيتولدوا بيفوروا على طول، فتلاقي جسمها فاير مع ان هي مولوده دلوقتي، يعني مولوده في ساعتها، فدي كثافه سكانيه يعني. فيا زينب انا عايز اقول لك على حاجه، انا مش عايزك تسيء الظن بيا مطلقا. لان ايه الحكايه؟ مش عايز تيجي ولا ايه؟ دي لسه مولوده دلوقتي اهو، لان حتى تلاقيها لابسه البافيتا بتاعتها هي بتبقى بيضه، فالعيال بس هم بقى جسمهم فاير من كثافه السكر. 412,000 تنامش يا شعبان، مليون وخليك عيل. انت في حياتك. زينب ما انا ده كل دي كثافه سكانيه يا زينب. سيبها تمشي وتيجي بقى، دي القعده من غيرك ملهاش طعم. شوف مش هما بيقولوا ان احنا 40 مليون؟ لا احنا كلنا 20 مليون ودي ال 20 مليون التانيين، فكثافه سكانيه يعني. شعبان، البني ادم اللي كنت اعرفه خلاص انتهى. خليك انت في عيشتك الفارغه وبقابلني، وخدها مني كلمه حكمه، من فات قديم وتاه يا شعبان. زينب انا هقول لك اصل كل دي كثافه سكانيه يا زينب. مش هناكل. طب ليه؟ عندك حق قوي. امشي يا كل امشي من قدام. يلا بنت وهي امشي من هنا. ده غلط بطنوخي هموت على الاكل قوي. عجبي عليك يا زمن، بترسي ناس عالبر وناس تتوه في البحر قاسوا العذاب وعمر. وناس غلابة رزقهم من خرم لا يمر. وناس غلابة رزقهم من خرم إبرة يمر، عايشين كده في المحن ولا شافوا لحظة سر. وناس كده ألوان، وناس كده ألوان شبعان يزق جعان، وناس تواصل ضحكها، وناس بتمسح دمعها، وناس بتشرب عسل، وناس بتشرب نور. عجبي على فرعين كانوا اصلهم واحد، واحد غرس في الطين واللي طلع واحد. عجبي على اتنين كانوا اصلهم واحد، واحد غرس في الطين واللي طلع واحد. واحد غرس في الطين واللي طلع واحد، ده موزع الرزق ما بينساش ولا مجازفة كبيرة منك يا فريد انك جيت النهارده. تبقى عايز تبعت تقول لي على كل اللي حصل ده وافضل تعبان وجعان بأوروبا، واحد حرامي نصاب يستولي على ثروتي وافضل ساكت؟ ايوه بس ده خطورة عشان ولا خطورة ولا حاجة، أنا داخل باسم تاني غير اسمي. المهم هعمل إيه دلوقتي؟ تروح لأهلك وقرايبك يدلوك ازاي ده حصل ويشوفوا لك طريقة. أهلي وقرايبي كلهم عارفين يا يسري إني مت، ما أجيبش إن أي حد تاني غيرك يعرف إني حي وموجود هنا. عندك حق يا فريد. المهم اللي طالبه منك إنك تدلني على اللي استولى على ثروتي. خلاص هديت. لازم تبقى حياتي معنا يا عبد الجواد. عايز اعمل مشروع مفيد يفيد الناس وانا كمان استفيد. عين العقل، برافو عليك، خدتها من على لساني. انا لسه كنت هقول لك. طب ما احنا لسه فيها اهو. المشاريع على قفا مني شيء. طب قول لي اعمل ايه؟ ايه رايك نعبي ميه في ازايز ونحط عليها اجسام وشويه اعلانات في التلفزيون
شوية بنات حلوين يطلعوا يقولوا هذه المياه المعدنية من شيلي، المياه الصحية التي تنعشك وتقويك وتحافظ على الروابط الأسرية. مية ايه يا راجل انت اللي هتحافظ على الروابط الاسريه؟ طب ما تيجي بقى نبيع بالمره الهوا في اكياس نايلون عشان يحافظ على الروابط الاخويه. يا عبد الجواد يا عبد الجواد انا عايز مشروع عليه القيمه. يا فريد بيه، الناس بتلعب بالبيضة والحجر وبتكسب ملايين. يعني عندك اللي انتهز فرصة أزمة الفلفل الأسود، عارف عمل إيه؟ وانا مش عرفني، وانا كان ابويا عطار. تراب الفرن طحنه بشوية شطة وعبي يا جدع في أكياس الفلفل الأسود وبيع. عمل في سنتين 2 مليون جنيه من تراب الفرن. واحد تاني قعد ياكلنا بولوبيف مستورد اللي بيوكلوه في بلاد بره للكلاب، واحنا ما صدقنا نزلنا عليه حتتك بتتك. حتتك بتتك على اكل الكلاب. ترى العالم ماشيه سعرانه في الشوارع. على بال ما اكتشفوا الحكايه وقفوا الاستيراد كان اخينا عمل له 3 مليون جنيه. ولا الشاي ابو نشاره، ولا السودان المحروق اللي كان بيتباع على انه بن. يا عبد الجواد يا عبد الجواد، دول الناس ما عندهمش ضمير. بقول لك عايز مشروع محترم، تقول لي كلاب وتراب الفرن. خلاص اللي تشوفه افكر لك. طب اسمع يا عبد الجواد. نعم. ما تيجي نعمل عمارات سكنيه والناس تسكن وتفرج ازمه المساكن. اذا خدت خلو هتروح في داهيه، واذا ما خدتش مش هتغطي التكاليف. وانت دايما انت عادة في وشي. طب اسمع، ما تيجي نعمل مشروع سياحي. السياحي حلوه برضه. برافو، اهو ده المشروع ولا بلاش. انا هدور لك على مكان سياحي ينفع لوكاندا. اهي دي الافكار النيره. مش كده؟ اهلا وسهلا. السلام عليكم. حضرتك مستني تاكسي هنا؟ حضرتك مين؟ انت تعرفني كويس قوي ومع ذلك ما تعرفنيش. حلوة. خشبة حبشي ها؟ الحكاية جد مش هزار. مين فينا اللي بيهزر؟ حضرتك دخلت هنا ازاي؟ وعايز ايه؟ طب مش تسأل الأول تعرفني ازاي وما تعرفنيش؟ حضرتك مين؟ لا مؤاخذة يعني. أنا فريد الغطريفي. نعم. فريد الغطريفي مين؟ فريد الغطريفي ابن الغطريفي بيه اللي حضرتك منتحل شخصيته. هو حضرتك عبيط ولا شكلك كده؟ هي دي الحقيقة. وفجأة وانا في اوروبا بالحركة الوضيعة اللي عملتها عشان تلهف ثروة ابويا بعد ما شركائك اوهموك اني مت. ايه رايح فين؟ لا ولا حاجة، بس هكلم واحد صاحبي اسمه عبد الجواد هو واخواته. لا الموضوع ده يهمني انا وانت. انت اللي استوليت على ثروة ابويا، فالحساب يبقى بيني وبينك انت. ابوك مين؟ انا فريد الغطريفي. انت عايز ايه بالظبط؟ عايز ايه؟ عايز الفلوس 6 مليون جنيه. طيب ثانية واحدة اروح اعبيهم لك في الشنطة واجيبهم لك، ولا اقول لك اسمع انا اكلم عبد الجواد عشان برضه يجيب الفلوس بتاعته ونعبيهم في شنط وتشيل. شوف اسمع، انا مش عايز تريقة، انا هكون عملي معاك. ثروة ابويا كاملة انا مش عايزها، وبدل ما نخش في تحقيق ونيابة انا يكفيني 1,000,000 جنيه والباقي حلال عشان. لا ما بدهاش بقى. ايه هتكلم مين؟ هتكلم البوليس يجي يحكم ما بيني وبينك. حقيقي اللي اختشوا ماتوا. انا برضه اللي اختشوا ماتوا. انت نصاب، بس نصاب عبيط. لو كنت انت فريد الغطريفي زي ما بتقول ما كنتش طلبت 1,000,000 جنيه بس، انما اتضح انك انت عبيط جديد في الصنعة. يعني مش عايز تتفاهم بالذوق يا ابني انا فريد الغطريفي ابن الغطريف الله يرحمه. مفيش قوة في الدنيا تثبت عكس كده. تيجي انت بمنتهى البساطة و اتفضل مع السلامة، بدل ما اجيب لك البوليس هو اللي يخرجك. كده اهو. انا ماشي ومديك 24 ساعة تفكر. اذا ما كنتش هتعقل انا هعقلك. انا هدفعك الثمن غالي، هخليك تندم طول حياتك. ومفيش سلام عليكم.
عليكم. فيش عليكم السلام. عقبال عوضك ان شاء الله. عقبال عندكم جميعا. سميع عوض. يلا يا بنتي احنا هنسيب الناس قاعدين وانت قاعده لوحدك. ابتسمي. في واحدة يوم خطوبتها يبقى التكشير على وشها كده شبرقت. ما انا مبتسمه اهو ياما. يمكن كنت مستنية المنيل على عينه العمر كله. ما خلاص ياما وافقت لكم على العريس المدهول بتاعكم، لازم تقعدي تبكتيني بقى. طب اتفضلي. اهو. عاوزين نقول مبروك بقى. اقرا الاول يا عبد الجواد. تقرا ايه؟ امضي وبعدين تبقى تقرا. ده مشروع العمر. لا اصول برضه الواحد يقرا احسن الاول. انا اقرا الاول. البائع. البائع. ايه ده يا عبد الجواد؟ 300,000 جنيه عند التوقيع؟ مش كتير؟ كتير ازاي؟ ربع المبلغ عند التوقيع. انا العمليه دي مش مطمن لها. شكلها كده نصبه، وصاحب البيت شكله نصاب، وانت كمان نصاب. يلا انت وهو من هنا. يلا يا حبيبي. يلا يا اخويا بلاش مفيش شاي كمان. قوم انت وهو من هنا. قوم يا حراميه. يلا يا حبيبي انت بتنح ليه؟ يلا يا اخويا. يلا ما تتنحش معايا. انت رايح فين؟ ما تتنحش. يلا اتفضلوا مع السلامه. يلا مستنيين ايه؟ الاستاذ فريد الغطريفي. انا فريد الغطريفي. حضرتك الاستاذ فريد الغطريفي؟ ايوه انا الاستاذ فريد الغطريفي. طب اتفضل معنا حضرتك. اتفضل معاكم فين؟ خير. معايا امر بالقبض عليه. بالقبض عليا انا؟ ليه؟ محمد عز المحامي حاضر عن المتهم. متهم انت رخ. استنى لما اشوف ايه الحكايه. في ايه يا حضرتك؟ هتعرف كل حاجه في النيابه. نيابه؟ نيابه ايه؟ لو سمحت اتفضل معنا. نيابه ايه يا عبد الجواد؟ انت مش شايف حاجه الساعه دي طيب؟ نيابه ايه؟ محمد عز المحامي حاضر عن المتهم. ايه يا عبد الجواد؟ انت ما انتش جاي ولا ايه؟ هحصلك على النيابه. هتحصلني على فين؟ النيابه. محمد عز المحامي حاضر عن المتهم. يا سيدي استنى لما اشوف المصيبه الاول وبعدين يبقى اقول. محمد عز المحامي حاضر عن المتهم. اتفضل. حضرتك الاستاذ فريد الغطريفي؟ ايوه طبعا فريد الغطريفي. افتح المحضر. معاك بطاقه؟ طبعا معايا بطاقه. همشي من غير بطاقه يعني. وبالاطلاع على البطاقه اتضح انه المطلوب فعلا هو اسمه فريد ابراهيم الغطريفي، المواليد الاسكندريه قسم محرم بيه. وعلى هذا الاساس قررنا حبسه 4 ايام لحين. حبس 4 ايام؟ حبس 4 ايام ده ايه؟ يعني كده هو لا احم ولا دستور؟ مش هعرف ايه الحكايه الاول. جرايه فريد 9 سنين نسيكوا اللي عملته ولا فاكرنا احنا نسينا؟ الله. تنسوا ايه وانسى ايه يعني؟ انا مش فاهم حاجه. في حكم غيابي صادر ضدك بالاعدام. اعدام؟ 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 اعدام اللي هو يعني تحب افكرك الحكم ده كان ليه ولا افتكرت؟ الرقاصه اللي قتلتها نوال. نوال؟ انا قتلت نوال؟ نوال مين؟ نوال مين؟ واعدام ايه بيه؟ انا محمد عز المحامي حاضر عن المتهم. يا عم في عرض جاه النبي تتنيل وتسكت. بقول لك اعدام ورقاصه تقول لي متهم؟ بتعمل ايه بيه؟ يا فندم خدها شاويش على الحجز. يا ابني خدنا على فين؟ حجز ايه؟ اتفضل يا قدام. اوعى عليك ما تقول له حاجه يا بيه عشان يصدق ان هو اتفضل ما تقول حاجه. محمد عز المحامي حاضر عن المتهم. اسكت دخلك على اخوك. هو ده اللي انت فالح فيه؟ محمد عز المحامي هيشتقوني. كان الشرب حبيبي يا عبد الجواد. امشي يا شيخ. احنا ما عليناش حاجه بالمره. احنا بعيد عن كل شبهه. لازم اعصابكم تبقى زي الحديد، والا
مشكله هنروح في داهيه كلنا. احنا ما عملناش حاجه واحنا مالنا. انتوا بتخرفوا. شعبان زلاق نفسه هيروح فيها. شعبان علينا. شعبان ايه يا مغاوري؟ شعبان انتهى من الوجود خالص. واللي اتقبض عليه فريد، كل الاوراق بتثبت كده. مظبوط. الثبات مطلوب. انا شخصيا هروح له الحبس عشان اخبر اعصابه. فريد قريبنا، لازم نقف جنبه في الورطه اللي هو فيها. فئة الرقاصة بقى تبقوا عارفين انه قاتل رقاصه وتغرزوني فيها؟ ما يهمكش، جمد قلبك. اجمد قلبي لحد امتى؟ لحد ما الاقي عشناوي يطير رقبتي؟ ولا هيطيرها ولا حاجه، المحامي عامل معارضه وهيعيدوا محاكمتك تاني. محاكمتي تهمه ايه؟ تهمه قتل الرقاصه؟ طبعا ده ايه؟ هو انا قتلتها؟ هو انا عارفها خالص؟ يا فريد هتتعدل. هتتعدل لغايه امتى؟ تكونش الجدع اللي جالي ده هو فريد؟ انهي جدع؟ واحد جالي كده لا بلاء قال انه فريد، انا افتكرته نصاب. يبقى فريد عايش. هو فريد يبقى عايش ما ماتش. يا فريد ما تخليش الصدمه تهزك. اقول لك فريد عايش تقول لي يا فريد انت بتتكلم عبيط ولا عبيط؟ انا يا عم هعترف. يا روح ما بعدك روح. انت اخيرا اللي بره. عايز ايه؟ انا عايز اعترف لوكيل النيابه دلوقتي اهو. يا فريد يا فريد. انا فريد بلا زفت. انا عايز اقابل وكيل النيابه دلوقتي اهو حال. هجيب لك وكيل النيابه منين دلوقتي؟ الصبح ان شاء الله. اتفضل معايا على الحبس. يا سعادة البيت انا عمري ما كنت فريد، انا شعبان واد غلبان تافه من عامة الشعب ما اعرفش حاجه. اقتل ازاي؟ ده انا ما اعرفش اتفرج على فرخه مذبوحه. جم قالوا لي اعمل فريد عشان خاطر حكايه الورث والفلوس، انما انا شعبان وجالي واحد بدقني كده هو فريد الغطريفي. انا عمري ما كنت فريد، انا شعبان. ما تقول له عقد جواب. لا حول الله يا رب. اقول له ان انا شعبان تقول لي حول الله يا رب. قولوا لي يا ست الندمان، قولوا لي انا امين. اهدى يا فريد مش كده اهدى. فريد مين؟ يقول لك انا شعب مجاوري. قول له يا مجاوري ابقى مين؟ قول له. ساكت ليه؟ ايوه انت اللي تعرف كل حاجه. قول لهم بقى انا ابقى مين؟ انت كريم يا رب. يا انت كريم يا رب. هو اللي طالع عليك كمان انت يا سعاده البيت. اسمع يا فريد، احنا واخدين على الغلطه دي كويس. انت عايز تفلت من العداله؟ خدها شويش على الحبس. حبس ايه؟ حد تجديد المحاكمه وتأييد الحكم. لا حول الله. اتفضل روح يا اخوانا انا شعبان. اتفضل. انا شعبان يا اخوانا حرام عليكم. يا اخوانا انا شعبان. لا مؤاخذة يا شويش، انا عايز اروح دورة المية. وده وقته. امال وقته امتى يعني؟ حبكت دلوقتي عايز اروح. اتفضل يا سيدي. لو سمحت يا شويش. اتفضل. انت يا جوه انا ولا ايه؟ زينب. شعبان ايه اللي فكرك بيا؟ ابعد عني ما تكلمنيش خالص. وحياة ابوك يا زينب انا واقف في عرضك. ليك عين تكلمني بعد اللي شفته بعينيا؟ امشي خالص، امشي بعيد عني. يا زينب ده مش وقته، انا حياتي على كف عفريت. احسن خلي عمايلك البطاله اللي في مصر دي تنفعك. عمال بطلت ايه؟ انا محكوم عليها بالاعدام. يا خبر اسوس، حتى البصمات. حتى البصمات يا زينب، حتى البصمات. حته دين ورطه. ايه ورطه بعقل؟ طب والحل ايه؟ مفيش حل غير ان انا اروح الاوضه اللي انا كنت ساكن فيها ادور على اي اوراق تثبت ان انا شعبان. ليه عملت في نفسك كده يا شعبان؟ ليه استعجلت ليه؟ هي الدنيا تحلو الا بشقاها؟ هو ده وقته يا زينب. يلا يلا نشوف اي ورقه ولا اي حاجه.
ايه ده؟ امال فين القفل اللي كان على الباب؟ ده مقفول من جوه. كان حد سكنها غيرك؟ سكنها غيري ازاي؟ عاوز حاجة؟ حلو قوي، انا اللي عايز حاجه. دي اوضتي. اوضتك ازاي؟ انا اللي مأجرها من صاحبة البيت. مأجرها ازاي بقى؟ طب وحاجتي اللي جوه؟ حكيت شعبان حطت قفل على الباب وسيد الاوضه واقف. يا ستي انا مش لسه مأجر الاوضه لغايه دلوقتي؟ مأجرها وقافلها وغيرك مش لاقي حته يتوى فيه. هو انت وزاره الاسكان؟ مصلحه اللواء العاجل؟ انت مالك؟ نكملها لما تململك، اللي ما كانش عاجبك اعلى مدخلك اركبه. في 60 دقيقه الاوضه، انا عايز الحاجات بتاعتي اللي كانت جوه. حاجة ايه؟ شوية الكراكيب. يا ست انا حر، حاجاتي ولازماني، كل واحد حر في كراكيبه. بعتهم للتعب ربابيكي. يا سلام، وانت يعني من حقك تبيع حاجة غيرك؟ ييه، امال ايه يا ضناي؟ امال اخد الاجرة منين يا ضناي؟ يما يلا يا شعبان مفيش فايدة، خلاص يا اختي اقعدي بالعافية. يعافيكي يا اختي. كراكيبه، الكراكيب ايه؟ كراكيب ايه يا ابو كراكيب؟ تعال تعال، خلاص يلا يلا يا شعبان. شعبان يا ابني انت مولود من زمان قوي. من زمان قوي ده ايه؟ انا على الاقل مولود بعديك ب 100 سنه. صفحتك مش موجودة ومفيش ما يدل على انك اتولدت. ما يدل على انها اتولدت؟ ما انا قدامك اهو. يا ابني انا قدامي اوراق بحكم من وقعها. وقعها ده ايه؟ يعني انا ما اتولدتش؟ يعني انا مش موجود؟ موجود مش موجود، انا ليا الدفاتر اللي قدامي. واتفضل بقى يا سيد خلينا نشوف شغلنا. معلش هتتحل يا شعبان. يا عالم اثبت ازاي ان انا شعبان؟ اثبت ازاي؟ يلا على الاصلاح. امشي اطلع بره يا ماشي ماشي يا فندم ماشي، بس يا سعاده البيه اخرس خالص. اوراق ايه اللي انت بتسعى عليه؟ انت كنت تثبت عشان يبقى لك اوراق. طب يا فندم اي وصل يا سعاده البيه بس يثبت ان انا شعبان. اخرس مالكش عندنا اوراق، انت باليوميه يا حبيبي باليوميه. فاكر الكرافته اللي انت شديتها؟ معقول؟ دي احلى جرافطه شفتها في حياتي، انت لسه لابسها من يوميها. انا يخوفوا بيا العيال. فشر يا فندم، انت اصلك ما بتبصش في المرايه، بص في المرايه حضرتك هتلاقي ترافولتا قدامك، انت احلى من ترافولتا، انت بتقول ايه؟ طب مع السلامه، يلا يا حبيبي الطاقه، مفيش فايده. يا فندم ده انت ترافولتا يا فندم. معلش يلا مع الف سلامه. مفيش ورق يعني؟ لا مفيش. الجرافطه دي زي النيله، وانت لا ترافولتا ولا حاجه، انت برضه بيخافوك جيل عيال. ما تزعلش يا شعبان ما تزعلش، ضروري هنلاقي حل. حل فين بس يا زينب؟ مالكش قرايب؟ مالكش حد من اهلك الطيبين؟ وانا كان ليا حد؟ ليه؟ ايه؟ خالتي نفيسي. نفيسة ماتت عاشت 92 سنة ما تموتش الا النهارده. تعالي عالم ياهو، اثبت ازاي ان انا شعبان؟ انا عارفه دي حاجه بقت تحير، اللي ما سابولك ورقه واحده تنصفك يا شعبان. انا تعبتك معايا يا زينب. اخص عليك، ازاي تقول كلام زي ده؟ تعالي اقعدي هنا. انا تعبت، انا حاسس ان انا تايه. زينب ايه؟ انا ماليش حد غيرك في الدنيا دي. يعني هو انا اللي ليا حد غيرك يا شعبان؟ المهم دلوقتي هتبات فين؟ مش عارف. لا ما هو انت لازم تلاقي حته تستريح فيها وتتدارى عن انظار البوليس، زمانهم دلوقتي بيدوروا عليك. هو البوليس عارف مكاني هنا فين بس؟ ايه برضه يا شعبان دول لهم طرقهم. على رايك. اسمع، ايه؟ تجيش اخبيك فوق السطح بتاعنا؟ ايه بايخه؟ طب اقول لك حاجه، عارف الست اللي كانت ساكنه بقول لك ايه؟ ايه؟ انا هنفذ ريبه البهايم بتاعه الاصلاح. تنام مع البهايم؟ مالهم البهايم؟ اصحابي عارفيني من ايام ما كنت بشتغل معاهم في الاصلاح. يلا روح انت مع السلامه وانا هتصرف. يلا يا زينب يعني يلا. هلاقيك في الزريبه؟ يلا مع السلامه وانا هتصرف عشان ما يقولوش عليك في البيت. طب مع السلامه يا شعبان. مع السلامه يا زينب، مع السلامه. معلش يا اخوانا، هتضيفوني الليله دي، مش عايزكم تتضايقوا، ما تعملوش تكليف. والله انا بحسدكم على اللي انتوا فيه، ولا على بالكم حاجه.
واكلين واكلين، الاكل يجيلكم لغايه عندكم، مش كده؟ ولا فيه حقد ولا فيه تصارع، والمكان اي حته تناموا فيها، مطرح رجليكوا تناموا على طول. لا شقه 4 اوض ولا صالون ولا سفره ولا مطبخ ستانلس ستيل ولا موكيت من الحيط للحيط. الله ينعل ابو الفلوس. ما كنت عايش كويس يا شعبان، كنت عايش كويس، انت اللي جبته لروحك. يا اختي يا اختي خد ابنك وخشي جوه. ليه؟ عشان ما عملتيش الورق. راح فين يا زينب؟ واحده صاحبتي ياما في المستشفى، راح اوديلها الاكل. بالليل كده يا بنتي ولما يشوفك خطيبك وانت خارجه بالليل كده يقول عليكي ايه؟ خطيبي؟ قرطوا لي الوز. طب يا زينب لما يجي ابوكي يعرف شغله معاك طولي بالك عليا. يا اختي خيلتيني انت الاخرى، خد ابنك وخشي جوه. يا اختي قطيعه الخلف واللي بيخلفوه. شعبان زينب. ايه؟ خضيتك؟ لا ابدا يا زينب، ايه اللي جابك دلوقتي؟ كنت هسيبك تنام من غير عشاء. حبيبتي يا زينب، تعرضي نفسك للكلام علشاني. لو حد شافك معايا في الزريبه في بلدنا دي تبقى كارثه. ولا يهمك، المهم انت هتعمل ايه؟ مش عارف يا زينب. بقول لك ايه، انا لو كلفتك بحاجه خطيره تعمليها. انا عشان خاطر عيونك اعمل اي حاجه في الدنيا يا شعبان. اروح في 60 داهيه. طيب انا عايزك تروح الفيلا بتاعتي اللي في مصر، هقول لك على مكان الفلوس، تجيب اللي تقدر عليه والتاني الجاي. هي الفلوس هتنفع بيا يا شعبان؟ هتنفعنا في الحوسه اللي احنا فيها دي يا زينب. وانت هتفضل هربان على طول، انت لازم تشوف لك حل. طب ايه الحل؟ مش عرفني بس. وانا كمان مش عارف. كابوس يا زينب. قومي روحي انت دلوقتي، قومي. مش عايزه اسيبك. انا كمان يا زينب. ما نجيب القبلة في الحوس اللي احنا محدثينها فيه. يا شعبان يلا. الله، مش الصورة دي للجدع اللي اسمه شعبان؟ ايوه هو ده. مش معقول يا ابني. الايه؟ في ايه؟ تصوروا ان اسمه فريد مش شعبان. مش اسمه فريد، اسمه شعبان. يا جدع انا بقول لك اللي مكتوب قصادي. انت هتيجي اسال الحكومه تعرف اكتر منك ومني. هو الجرنان بيكذب؟ مادام بيقول اسمه فريد يبقى اسمه فريد. هو عمل ايه؟ ده قتل واحده رقاصه. بقى كان عايش معانا ومسمي نفسه شعبان وهو اسمه فريد. ده مجرم خطير. الغريب انه كان معايا امبارح وقال ايه؟ بيسأل على ورقه. اتاريه. صباح الخير. ها؟ نشكركم على حسن الضيافة. ازيك يا متولي؟ اهلا يا شعبان. فريد، ده فريد يا رجاله، فريد اللي قتل الرقاصه. امسك يا ولد، اجري يا ولد، علق عليه. انا هقول لكم هقول على كل حاجه. استنى بس. ده فريد اللي قتل الرقاصه. رقاصة مين؟ انا هقول لكم على كل حاجه. انا حضرة الوكيل انا وانت. يا راجل هقول لك على كل حاجه. انتوا اصلكم ما انتوش فاهمين اي حاجه. انا هقول الكلام ده لكم. كله قدام حضرة الوكيل. انا هقول لكم على كل حاجه. ايوه. طيب عال اهو البهل
فينا المده دي كلها يا قتال القتله وتسمي نفسك شعبان؟ يا بيه انا شعبان فعلا، الموظف الزهرات اللي اشتغلت معاك 4 سنين. ما انتش فاكر لما كنت بهساك واشدك بالجرافات؟ انت نسيت؟ سيبك من الكلام ده كله، انت اسمك فريد وصورتك في الجورنال اهي. الجورنال هيكذب؟ ايوه يا حضره الوكيل، بس سيادتك مش واخد بالك، ما ده شعبان اللي كان موظف عندنا، انت ناسيه؟ انا هشرح لك، اصل حصل يا بنتي سيبك من الكلام ده، ما توديش بنفسك في داهيه، ده مجرم يا اخويا انا شعبان. يلا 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 خدوها على النص. يلا على البوليس خدوها على النص. انا شعبان. يلا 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 خدوها على النص. الفاليرو للحلويات الفاخرة. الفاليرو. قريت المكتوب في الجورنال؟ قريته. جالك كلامي؟ ما كانش لازم تجازف وتيجي مصر. مجازفة ايه؟ بالعكس، انا دلوقتي في امان. النصاب اللي انتحل شخصيتي واخد ثروتي اخد معاه الحكم بالاعدام. افرض واحد شافك وعرفك. اطمن، لغايه ما اسافر مش هخرج من هنا. نادي على الشهود. الجدع ده جاني من 4 سنين. هو مين؟ هو ايه؟ معرفش. لكن بقى تطوراته كانت غريبة، واول ما شفته كده قلت الواد ده مخبي حاجة. هي ايه؟ معرفش. لحد بقى ما قرينا حكايته في الجورنال وعرفنا كل حاجة. هو قال لي ان اسمه شعبان وعرفناها على كده، انما اصله فصله العلم عند الله يا سعاده البيت، والجورنال بيقول اسمه فريد، والاهرام ما يكذبش يا سعاده البيت. ما كانش بيدفع اجره ابدا. يا ستي خلينا في موضوعنا. امي قالتها لي كلمه حكمه، مالكيش دعوه بحاجه. يعني يا ولاد وديني في داهيه علشان امك قالت لك مالكيش دعوه بحاجه. ايه؟ وانا مش عارفني كنت رمضان ولا شعبان؟ وانا كنت دخلت سريرتك؟ هو قال لي اسمي شعبان شعبان. يا حضرة الأرض الله نسيك، احنا ورانا عيال مش عاوزين مسؤولية. ده شعبان ولا مش شعبان؟ الله أعلم، أنت أدرى سعادة البيت. طبعا فريد. احنا هنتوه عن فريد الغطريفي؟ ده فريد ابن المرحوم الغضريفي بيه، طول عمره متربي معانا. انا فريد برضه يا مغاوري يا مغاوري يا مغاوري يا ابن المغاوري. لسه مش عارف ايه الحكاية؟ تعرف الشخص ده محكوم عليه بالإعدام. يا ما أنت كريم يا رب. كل ده كلام فارغ، ده شعبان، انا متأكدة انه شعبان. فريد ايه ورقصة ايه اللي هيقتلها؟ هو ده يعرف يقتل مرس؟ هو شعبان، انا متأكدة انه شعبان. وسيادتك بقى متأكدة منين؟ هي الناس بتتأكد من الناس ازاي يا اخواتي؟ هو شعبان وخلاص. ترفع الجلسة نصف ساعة للاستراحة. وبعدين يا استاذ هيضيع بالشكل ده، مع اني والله متأكدة انه مظلوم. وانا كمان. طب ساكت ليه يا استاذ؟ ما تقول لهم. مش هيصدقوني، لازم اجيب لهم دليل. دليل؟ ده احنا غلب حمارنا. هو في خيط، لكن خيط ضعيف شوية، انما هو امل وكله متوقف على انه يكون شعبان ما بيكذبش. والله ما بيكذب، والله العظيم 3 ما بيكذب. انا هحاول ااجل القضية شوية على قد ما اقدر عشان نكسب وقت. هذا بالإضافة إلى أن جميع الأوراق الرسمية تؤكد بطريقة حاسمة أن الذي أمامنا هو فريد وليس شعبان. ورحمة أنا شعبان. إذا كيف يؤكد جميع الأقارب أن الذي أمامنا هو فريد؟ يا سعادة البيه دول نصابين، هم غرروا بيه وجم قالوا لي اعمل فريد الغطريفي. أنا ماليش دعوة، أنا شعبان. هم عملوا كده عشان يلهفوا الفلوس، وانا كمان لهفت الفلوس. ما انا لهفت شويه وهم لهفوا شويه، يعني انا نصاب. الحكومه تاخد اللي ليه، تاخدوا اللي ليكم، وانا نصاب احبسوني. بس قالت لي انا ما اصل جالي واحد، انا هقول لحضرتك جالي واحد اسمه فريد الغطريفي. انا عرفت ان هو فريد الغطريفي لما عرفت الحكايه بعد كده. كان عايز يتنصص معايا، انا ماليش دعوه، انا غلبان. عبد الجواد ده ياكل مال النبي، وعلى راي من قال لا تكن اداه في ايد من يغرروا بيك. وعلى راي شاعر الربابه سابوا البردعه يا ابو زيد ومسكوا الحمار
وانا حمار، انا حمار يا اخواني، انا حمار. سرقوا الصندوق يا محمد وانا حمار يا بيه. سيد الرئيس، واضح ان موكلي مصاب بلوسة، فارجو تحويله الى مستشفى الامراض العقلية للتحقق من ذلك. اسم سيادتك؟ ما هو موجود عند سعادتك، يوسف نور الدين. في حاجة يا فندم؟ استنى شوية. مفيش فايدة. يعني ايه مفيش فايده؟ بقالنا 3 أيام بندور. الفلوس لازم تكون هنا، بنك مفيش يبقى لازم تكون هنا. مرتبة. احنا ما دورناش في المرتبة. ده فلاح لازم يكون شايل فلوسه في المرتبة. فلوس. هات الشنطه وهبي. يلا استعجل قبل ما حد يشوف. هنا ايه ده فلوس. وجاب نفسي عم تخرج زي دي. لا لا انا حر فيها. خد معنا على اسمه اللي انت عايزه هناك. الاسم؟ انا عبد الجواد بيه الغطريفي. لو سمحت خد معنا على اسمه اللي انت عايزه قوله هناك. طب اتفضل. ناخدهم معانا؟ اتفضل. شعبان مبروك يا حبيبي، خلاص المشكلة اتحلت. مسكوا فريد الغطرفي في المطار، ومسكوا كل اللي شهدوا ضدك زور ورموهم كلهم في السجن. خلاص يا حبيبي، مسكوا الحمار وسابوا البرداع. شعبان شعبان مين يا شابة؟ أنا فريد الغطريفي. تجننت ولا إيه؟ ايه يا شعبان، احنا مش اتفقنا انك تعمل الحركات دي عليهم هما، ولا تعملها عليهم ليه؟ ما خلاص المشكلة اتحلت. اسمع، انت مش كنت عايزهم يحاكموك بتهمة النصب؟ اديهم يا اخويا هيحاكموك بتهمة النصب وتخش السجن 2 3 ويتلم شملنا بقى يا شعبان. يعني أحلى بيعني؟ طيب. مع السلامة يا شعبان. مع السلامة يا زينب. سلامة، خلي بالك من نفسك. أمان عليك يا زينب كل مغربية، وحينما يميل قرص الشمس الدامي بين الأطلال اذكريني. إيه زي فاتح حمامة بالظبط، وأنا زي عمال